السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم مصطفى، مقطع جديد وما اظن راح يعجبكم. طبعا قناتي القديمة تهكرت وانقطعت عن القناة وما ردت اقول لاحد لانه اسباب خاصة. المهم حاولت ارجع القناة لكن ما قدرت ارجعها، وهو جوني على الخاص وقالوا لي ليش ما تنزل، ليش ما تنزل؟ قلت لهم عندي يعني مشغول هالايام وان شاء الله، وكنت اقول لهم يعني الفترة الجاية ان شاء الله راح انزل، ولكني كنت انا احاول ارجع القناة لان هي القناة كانت مسروقة بهالاوان، فحتى اقرب الناس اللي اصدقائي هاي ما قلت لهم لانه كنت احاول ارجعها، لكن مع الاسف من عرفت انه فقدت الامل نزلت post على اليوتيوب قلت قناتي انسرقت. طبعا هو يقول اعطوني ايميل رجعك اياها، اعطوني ايميل ما ادري شو نسوي، اعطيني ايميل ما ادري شنو، لكن ما حد قدر يرجعها. ومع العلم انا راسلت اليوتيوب، الايميل انا اعرفه وسنة الانشاء والهاي، لكن ما ادري، يعني ما ادري ايش صار وياي، ما ادري. المهم قلت لهم اسوي قناة جديدة لو ابطل. بالبداية كانت التعليقات سلبية كلش، شو اقول لكم، يعني العالم علقت لي بطل احسن لك، شو لك بهالدوخة، وواحد علق لي شوف اليوتيوبر بالكويت يجيبون مشتركين، وواحد قال لي بطل واهتم بدراستك، انت ما عندك شغل وعمل. المهم بهالاوان اني ايست، يعني هم مسروقة قناتي، هم اسبوع صار لي احاول، وهم نزلت post، يعني قالوا لي عوفها في هذا الاوان. لكن بعدين اجتني تعليقات فرحتني كلش، هذا اللي يقول لي استمر، هذا اللي يقول لي تريد قناتي، هذا اللي يقول لي استمر وسوي قناة وانا ادعمك، وهذاك اللي يقول لي استمر وما لك دخل بالبقية. يعني صراحة شجعوني، واللي جاني على الخاص راسلني وحكاني قال لي سوي قناة وانا ادعمك. فاليوم حبيت انزلكم هذا الفيديو حتى اقول لكم ان قناتي القديمة انباقت. طبعا هذا الفيديو اللي يحب يتابعني ويحب يشوف فيديوهاتي، تمام. طبعا في البداية احب اقول لكم انه ما راح نكون مثل هذيك القناة جامدين. انا بديك راح تسالني ذيك القناة ليش جامد؟ اقول لك يا صديقي، اذا كنت انت ما متابع من البداية فمشاهدات قناتي كانت تعبر الى 2000 مشاهده، يعني اقل فيديو عندي كان 1000 مشاهده. صدق صعب كلش، يعني واحد عنده 1000 مشاهده او 2000 مشاهده وجاي يتحصر عن 100 مشاهده. يعني بصراحة اكو فيديوهات تعبر ال 24 ساعة وهي ما عابرة ال 100 مشاهده. 24 ساعة، 24 ساعة. تمام، ركزوا على هالفقرة. المهم هي من وراء هاي السالفة كانت عندي تصير مشكلة تعليق بالمشاهدات. المهم فكان عندي احباط كلش قوي، تجيني فترة اصور انزل بين يوم ويوم او يومية واقطع، تجيني كل فترة اصور واقطع. فالمهم هسه شريد منكم، راح تبدي فيديوهات قناتي ان شاء الله تنزل من الاحد الجاي، وراح تتطور ببداية واحد بالشهر اللي راح تكون واحد بالشهر مفاجأة، مفاجأة الي طبعا الي وبعدين لكم. راح يكون في الشيء تطور، يعني تطور نقلة من القناة كلش كبيرة. لكن الالعاب اللي راح ننزلها بالقناة باستمرار هي ماينكرافت وكلاش رويال. تمام، طبعا هذين اللعبتين راح تكون مستمرات بالقناة، اضافة الى العاب، يعني مو بس هذين راح ننزل، لا راح ننزل العاب اكثر وهواي، لكن ذني حيكون الاساسيات، شلون مال القناة الاساسيات. ف اللي يحب يقترح ان ننزل العاب ثانية مو مشكلة، ما عندي اي مشكلة، كتبوا لنا الالعاب وان شاء الله راح اشوف الشباب بالتيم. اللي يريد يتواصل ويانا بالتيم سبيك طبعا موجود الليل والنهار بالشرق الاوسط. تمام، راح اضع لكم ال IP بال description ان شاء الله، يعني مو من اول فيديو اعلان، لكن اذا تحبون تتواصلون وياي، ورابط صفحتي ايضا اذا حاب تتواصل وياي. اوه بعد ما عندي شيء اقوله، واتمنى يعني من كل واحد يشوف الفيديو يسوي اتمنى يسوي مشاركة للمقطع حتى يعني تكون حافز عنده. وان شاء الله لحد اول فيديوهات القناة راح تنزل وراح يشوفون المونتاج والتعب عليها والتصوير الخرافي. ما راح يلقاكم مرة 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 خرافي، لكن راح يكون فيديو متعوب عليه وانتم راح تشوفون، راح تقارنون بنفسكم. ومش مثل ما قلت لكم طبعا من يوم واحد بالشهر 1/3 راح تنزل فيديوهات خرافية. قلت لكم تطور القناة راح يصير شقاق ان شاء الله، وما لكم دخل بالغلاف وال intro تسليك حاليا، يعني من تمشية امر، لكن ان شاء الله يوم الاحد راح تشوفون اختلاف كلش كبير. وعلى واحد بالشهر هم يده. عرفت طولت بالحكي. مثل ما قلت لكم يعني اذا سويت share يعني اتمنى نوصل عدد المشتركين، يعني لو نصف مشتركين اللي كانوا عندنا بالبداية. ف yep شباب، اللي وصلنا من نهاية مقطعنا. اذا عجبك الفيديو طقنا ب like واشتراك حتى يصلك كل ما هو جديد. في امان الله.